عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم طورطه بالمندرين، كتجي زوينة بزاف وسهلة دغيا تحضروها. دابا نستغلوا الفرصة، كاين المندرين، عندي 5 ديال المندرينات قسمتهم على النص. عندي قشرة ديال 2 ليمونات ديال orange، ليمون الكبير ما عرفتش. عندي 120 غرام ديال السكر، عندي 100 غرام ميل ديال الزيت، عندي 2 ليمونات، 2 ليمونات معصرين، العصير ديال 2 ليمونات، سمحوا لي. عندي 2 ديال البيضات، عندي 220 ديال الفرينة وكيس ديال الخميره. غادي نبداو، بسم الله. غادي ندير السكر وشوية ديال الملحة، صافي. وغادي نطلع البيض ونضربو، بسم الله. قشرة ديال الحامض ديال الليمون، العصير ديال الليمون، وغادي ندير الفرينة. دابا بعد ما طربتها غادي نخليها على جنب. غادي ناخذ شوية ديال السكر، بسم الله. واش غتجي كراميلات؟ غتجي 2 معالق ديال السكر، صافي. وغادي نقاد فيه الليمون هكا. بعد ما قاديت لي المندرين على هذا الشكل هذا، غادي نفوت فوق منه الخليط، بسم الله. صافي، وغندخلها للفران اللي مسخنه على 180 درجه، غنخليها 30 دقيقة حتى 35 ونتلاقاو. بقاو معايا. هو المسمن كيفاش جاني زوين بزاف، كنتمنىكم تجربوه. واخا ما شاركتش معكم العجينة، ولكن العجينة يعني العجينة ديال المسمن عادي، مختلف غير بالحليب. خليني نهضر، مختلف غير بالحليب، هو اللي كاين فيه 2 كيسان ديال الحليب، ولكن جا زوين، جا زوين، جا زوين بزاف. اول مرة كنديروه، تمشي عليه. بعد ما ساليت الطورطه قلت اشنو ندير؟ كتعجبني حلوة الغراف. شكون هي اللي كتعجبها حلوة الغراف؟ تكتب لي. قلت اش غندير؟ درت حلوة الغراف، هاد المرة نشاركها معكم. شوفوا كيفاش جات، واش هي هادي ولا لا. سمعوا والله حتى جات زوينه، كنتمنىكم تجربوها، راه زوينة بزاف. وعطيهم المقادير. قول لي بعدا شكون اللي ما كيعرفش ليها. عطيهم المقادير ديالك نتيا. ملي غادي نصوبها قدامهم. عطيهم دابا درتيها، عطيهم المقادير. لا غادي نصوبو حتى نصوبو وديك الساعة نعطيهم المقادير صفتي. يا خفتي ديالك. لا ما يديوش ليا حيت فيها شي حاجة ديال السر والله. مش من سر. ما فيهاش حاجة ديال السر، جات مقرمه. انا شوفوا كي جات والله كتفرتت غير بوحدها. كتعجبني انا زوينة. هانتوما شاربه لا زيت لا عسل لا والو، شاربه غير الماء. لا والله ما فيهاش زيت. شوية ديال العسل من الفوق، ولا بغات ولا ديري عليها شوية ديال السكر glacé اللي عجبكم. كتعجبني بالعسل حسن من السكر glacé. لا انا كتعجبني ناشفة. المهم الا بغيتو تجربوا هاد المرة غنشاركها معكم، نعطيكم المقادير، راه كتجي زوينة بزاف، كنتمنىكم تجربوها وبصحه. الطورطه ديالي من خرجه من الفران كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي زوينة بزاف، نتمنىكم تجربوها وبسلامه ليكم. دابا حنا خارجين غنديروا واحد الدورة، واحد الدورة خفيفة. عندكم واحد البلاصة الا عجباتكم انا قبل نرجع ليها وندير شي فيديو فيها اخر. المهم فيها تقريبا فيها كلشي، ايوا فيها داكشي ديال الكوزينة، فيها داكشي ديال فيها الصباط، المهم فيها السيكان، فيها كلشي. الا تفكرت غنسجل الفيديو ولا ما نمشي تما مع الصداع نقدر. الا عندك الوقت، الا انا نقدر. المهم الا لقيت كيفاش راه نسجل معكم فيديو، ما لقيتش باش توني باشكم ترجع لها مرة اخرى ان شاء الله. دابا ما عندناش وقت، غندير غير دوره خفيفة، غناخذ غير شي حاجة. مع دابا اكثرية دابا مع راس العام كتكون الدنيا عامرة. مرة اخرى غنكونوا tranquille ونديروا اش قلت لك انا نديروا دوره خفيفة. ايوا والله لقيت كيفاش غنسجل معكم راه نسجل معكم ان شاء الله. طريق خاوية كاينين غير حنا، كاين حتى شي واحد. المهم ملي سالينا خرجنا هنايا، جينا نشوفو شنو كاين، لقينا هاد الشجرة اللي عجباتني ديال نفتالي، ديال نفتالي. دايرين السكوت في كلشي، كاين الصباط، كاين السيكان، كاينين الزرابي، كاين. المهم هاد المرة انا حتى خرجت عاد تفكرت بلا بغيت ندير فيديو هكا. المهم كاين كلشي، عجباتني بزاف وصافي 3 مرات. المهم دابا مع خرج ما يمكنش ليا نعقب ندخل، ما جا خلص وداكشي، يعني ما نقدرش ندخل. نوريكم المشتريات. شرينا هادو. حد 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 حد. اي اي ايوا صافي. ايوا هادشي اللي كاين، وبسلام عليكم وتهلاو في روسكم. فيديو اخر ان شاء الله باذن الله نجيبكم ثاني معنا هنايا.